بزاف الناس اللي كيسوقوا المانيوال وما عمرهم ساقوا الاوتوماتيك وما كيطردوا ولا كيخافوا منه ولا هو راه طريقه سهله. قبل ما ندخل لكم في لي ديتاي ديال لوفي ونشرح لكم لي بوين وداكشي، غادي نهضروا بعدا واحد جوج نقاط مهمين الواحد خصو يرد لهم البال. اولا في الاوتوماتيك عندك الرجل اليسريه لو بيي غوش ما كتخدمش في السياره اللي الاوتوماتيك. هاد البيي غوش خصو كيبقى نول، ما خصكش تستعملو نهائيا. خاصك تحاول تدخل في دماغك بان هذا الرجل ما كتخدمش، لان اش كيوقع الا كنتي كتسوق مثلا المانيوال بزاف وسقتي الاوتوماتيك ان فوا ملي كتبغي تنقص ولا كتبغي تفراني هذا الرجل كترامى على لومبرياج، وهي راه ما فيهاش لومبرياج. كما كتشوفوا السياره اوتوماتيك فيها دو بيدال، فيها بيدال ديال الكسيراتور هو هذا، وفيها البيدال ديال الفران هو هذا. وكاين هنايا هذا هو البوز. هذه نقطه واحده. النقطه الثانيه هي انك ما عمرك تدوز الفيتاس ديال السياره وانت غادي في الدرايف وتحولها لبي باردون تحولها للاغ. علاش؟ لان ديك الساعه ملي كتحولها لاغ بحال ديك لا بواطا فيتاس هي اللي كتولي خدامه الفران ديال الطوموبيل، كتحبس الطوموبيل وكترجع لك الطوموبيله في مارش اريير، وهذا راه خطر على لا بواط. دونك هادو دو بوين اللي مهمين قبل ما تسوق الفيتاس. خاصك دير في بالك بان الرجل اليسريه ما كتخدمش، وان السياره ما عمرك تحول من الدرايف الاغ والطوموبيله غادا، خصك حتى توقف. واي اي بوزيسيون بغيتي تحولها نورمالمون خص الطوموبيله تكون واقفه. الى البوزيسيون ديال الدي لا تحولها المانيول ولا اوتوماتيك، هذيك واخا تكون الطوموبيله غادا تقدر تحولها المانيول تقدر تحولها الاوتوماتيك. هادو جوج نقطات الواحد خصو يرد لهم البال. دونك قبل ما دابا ندير واحد لي سي، بغينا مثلا نديماريو طوموبيله سياره اوتوماتيك، ملي غادي نطلعوا مثلا ملي غادي نبغيو نديماريوها خصنا نردوا البال واحد الحاجه. عندنا هنا واحد لو بوطون ستار. لو بوطون ستار هي مثلا اللي سون كليك اللي كتخليه عندك وكديماري بها، وكاينين اللي بلا كلي. اول ما نديماريو اول ما ندير حتى شي حاجه خصني نفيريفي بعدا شنو هو الفرانمان اللي عندي كيفاش داير. واش فرانمان الكتريك بحال لوكا اللي كاين هنا هو هذا، ولا فرانمان مانيوال اللي كيكون هنا في الجنب في بعض السيارات، ولا كيكون مثلا بحال ديال المرسيدس كيتلقى هنا حدا في البوز بي تما كتلقى الفران بي. دونك باللوكا ديال هذه سي فرانمان الكتريك. نشرحوا شويه اللوفي ديال الفيتاس اوتوماتيك. كما كتشوفوا هنايا كتلقى فيه ديما هاد لي بوين، كتلقى فيه البي هو الباركينغ الطوموبيله ملي كتكون واقفه، وغادي نوريكم كيفاش كتديروا ليها. عندك الاغ هي مارش اريير الطوموبيله بغيتي ترجعها اللور، وعندك الان هاد لو بوين ان مثلا الطوموبيله بغيتي تجرها بشي رومورك ولا تحت الكومبان بغات تروموركا ولا شي حاجه كيديروا هاد الان باش الطوموبيله تقد تجر. وعندك الدي هي درايف هي اللي كتزيد بها الطوموبيل. وكنشوفوا هذاك لو بليس والمواه. هذاك لو بليس والمواه الا بغيتي ترجع انت الطوموبيله مانيوال تقدر تزيد مثلا في لي فيتاس ولا تهبط فيهم. هاد القضيه كتكون مثلا في الطلعه الا كانت الطلعه كبيره ولا كانت الهبطه. هي لوطومات ديال الطوموبيل هو كيريق المسائل، ولكن انت الا بغيتي مثلا ترونفورسي الموتور مثلا تطلع في طروازيام ولا بدوزيام كتقدر دير هاد العمليه. دونك هذا هو لو بوين. عندك هنايا لي بيدال ديما كاينين دو بيدال، واحد الكسيراتور وواحد ديال الفران، ما عندكش البيدال ديال لومبرياج. وملي تبغي اول مره غادي تطلع مثلا الطوموبيله ملي تبغي ديماريها ضروري يا اما كيكون عندك مثلا كتكون كديماري بالستار ولا كتكون كديماري بالساروت. بالنسبه لهاد الطوموبيله كديماري بالستار، دونك الساروت ما تحتاجوش. هذه وحده. ثانيا اللي خصك ترد البال الطوموبيله اوتوماتيك اش من فرانه فيها، مثلا بحال دابا هذه لوكا ديال هذه فيها الفرانه الكتريك. وهذا الطوموبيلات جداد بالنسبه للفرانمان الكتريك هو كيديزاكتيفا راسو، غير كديرها في الدي ولا في الاخ كيديزاكتيفا راسو. كما قلنا الاخوان الا بغيتي ديماري الطوموبيله بلا ما تورك على البيدال، واخا تورك على ستار شي طابلو كيشعل ولكن الطوموبيله ما كديماريش. دابا غادي ندير داكشي علاش انا قلت لكم باش ملي تبغي ديماري ضروري خصك تورك على البيدال ديال الفران. دابا ملي وركنا على البيدال ديال الفران
هاهي السياره ديمارات. دونك كما قلت لكم الفران امان شاعل والبوزيسيون بي كاينه. دابا الا بغينا نزيدو، دابا واخا نقدروا دابا نحيدو رجلينا على الفران، الطوموبيله راه ما تحركش وما تسكتش. دابا انا حيدت رجلي على الفران وباقا السياره خدامه. دابا الا بغينا نزيدو غادي نوركو على الفران ديما ياك، وغادي نحولوها نوركو على الفيروياج. كل طوموبيله راه كيكون عندها الفيروياج، كل طوموبيله وكيفاش كيدير اللوفي ديال، كاين اللي عندها بحال هكا، كاين اللي عندها داير بحال داكشي ديال المرسيدس حتى هو. دونك ضروري غادي يكون عندها واحد بتي فران باش كديزاكتيفي باش يمكن لك تحولها. دابا ملي غادي نبغي نحولها، دابا هي في البي، دابا كما شفتوها هي شاعله، هي في البي، النقطه حتى البي شاعله. دابا ملي غادي نحولها للدي درايف باش نزيد، شوفوا الفران اما اوتوماتيكمون كيديزاكتيفا. شتي ها هي دابا تحولت للدي، الطوموبيله تقدر تزيد وفران امان ديزاكتيفا. دابا نقدر نزيد بالطوموبيله كما كتشوفوا، غير نحز رجلي على الفران كتزيد الطوموبيله راسها بلا ما كنكسيري. هاي الشيخ، هاي الشيخ كيفاش كتشوف، هاي الطوموبيله غادا، الشيخ الطوموبيله غادا بلا ما نكسيري. دابا بغينا نرجعو مارش اريير، كنحولو لوفيي، تبقى ديما تورك رجلك على الفران، تورك على الفيروياج وترجعها تزيدها للاخ. هاهي دابا في الان، هاهي في الاخ، هاهي الطوموبيله غتبان لك راجعه مارش اريير. غير كتهز رجلك على الفران كترجع الطوموبيله بلا ما تكسيري وما ديري لها داك لافونس. والافونتاج ديال الاوتوماتيك مثلا كنتي في الطلعه ولا في سميتو راه ما كت، هاتا شتي راه البوزيسيون في الاخ، شتي راهي كتبان والطوموبيله راجعه لراسها. غير كنهز رجلي على الفران الطوموبيله كترجع. كما قلت لكم في الطلعه او في الهبطه لافونتاج ديال الاوتوماتيك انه ما كترجعش للور. واخا تكون مثلا في الطلعه وتهز رجلك على لومبرياج، تهز رجلك على الفران باردون، ما الطوموبيله ما كتبقى في بلاصتها ولا كتزيد لقدام. الا كانت شي طلعه واعره الطوموبيله كتبقى في بلاصتها، الا كان شي طلعه خفيفه الطوموبيله كتزيد لقدام. دونك نشوفوا لو بوين اللي قلت لكم ديال المانيوال. دابا شفنا باش الطوموبيله كتزيد وباش دابا نشوفوا البوزيسيون ديال المانيوال كما قلت لكم. دابا نورك على الفران غنحولها للدي، هاي غادي نحولها للدي، شتيها وغادي ندفعها طق. دابا ولات مانيوال. الا رجعنا شفنا في الطابلو غادي يبانوا لك لي بوزيسيون ديال لي فيتاس اللي تحولتها. مثلا ديك الساعه غير كتكسيري كتهز رجلك على الاكسيلاتور، ها البوزيسيون. دابا انا نديرها في دوزيام، شتي هي طلعت دوزيام، هي طلعت انا رجعها برومي. ولا بغيت نحيدها ما عليا غير كندفع اللوفي عاوتاني في البوزيسيون جا كما دفعتو جا بحال هكا صافي. دابا ولات في اوتوماتيك، وهي من الاحسن الواحد يستعمل الاوتوماتيك حسن حتى يطلق يدو على الطوموبيله ويعرفها، وهذا ديك الساعه يبدا يخدم الا بغى يخدم المانيوال. دابا ملي كنوصلوا مثلا حنا مشينا وقفنا، اول حاجه كنديرو كنشدو اللوفيي وكنحولوه في البوزيسيون بي. هو تحول في البوزيسيون بي، هو كيبان لك في الطابلو تحول البوزيسيون بي. وكنجيو الفران امان اللي وريتكم قبيله، الفران امان الكتريك كنجرو عليه صافي. دابا نتلقى نحيد رجلي على البيدال، وها الفران امان، ها الفران امان ديكلاري ليا في الطابلو وبوزيسيون بي. ما عليا غير نجي نسكت الطوموبيله ديالي صافي. الطوموبيله سكتات ونقدر نهبط منها. هي المره الاولى ديما الواحد كيكون عنده داك لو تراك بان الخلعه سميتو الاوتوماتيك عندك هذا، ولكن اين فوا المره الاولى، المره الثانيه، المره الثالثه صافي راه كتولي الطوموبيله كتولي زعما ساهله، كتولي تقدر تسوقها بلا خوف بلا.
بلا والو. وكنتمنى الفيديو يكون فادكم بعض النصائح، وكنشكركم، وحتى الفيديو اخر ان شاء الله. تبارك الله عليكم، الله يعاون.